بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، اهلا بيكم في قناه افوكادو. هنعمل النهارده مافينز وكريب بمكون جديد خالي من الجلوتين ومناسب للكاراتاي ولو كارب. هنعمله باللوبيا. ايوه باللوبيا زي ما سمعتوا كده، لكن مش هتحسوا خالص بطعم اللوبيا فيه وهيعجبكم ان شاء الله. معانا كوبايه لوبيا مغسوله، هننقعها في كوبايتين ميه لمده 24 ساعه مع تغيير الميه كل ساعتين 3. بعد 24 ساعة هنلاقيها يعني بدأت تطرى شوية، نصفيها ونطحنها في المطحنة. هنلاحظ ان هي ما زالت خشنة، هي محتاجة حاجة تساعد على فرمها، فانا هحط 3 معالق زبادي كبار مليانين. اعتقد ان القوام كده مناسب، يعني اتفرمت كويس. هنكمل بقية الوصفة ونشوف بقية المكونات. معانا كوباية جبنة قريش، نهرسها بالشوكة كويس. هنضيف 3 بيضات ونضربهم بالهاند بلندر كويس لحد ما تبقى ناعمة خالص وكريمة، وممكن في شفشق الخلاط. بعد كده هنضيف اللوبيا اللي احنا ضربناها مع الزبادي ونضرب تاني بالهاند بلندر لحد ما يختلطوا ويكون القوام كريمي. هنضيف معلقتين زيت زيتون، وده اختياري تقدر تستغني عنه، ورشة ملح بسيطة كده، ومعلقة شمر كبيرة ومعلقة ينسون كبيرة مطحونين، معلقة صغيرة صمغ عربي. انا عامله لكم فيديو عن الصمغ العربي، فوائده وطريقة تحضيره، هسيب لكم اللينك في صندوق الوصف. ومعلقة صغيرة بيكنج باودر، ونص معلقة صغيرة بيكنج صودا، ومعلقة كبيرة خل تفاح او خل ابيض، ونخلط كويس. هنغطيه ونركنه 5 دقايق 10 دقايق كده لحد ما الصمغ يعمل قوام للخليط. كده هنشتغل بقى، هنجرب الاول نعمل الكريب. على فكرة انا اول مرة اعمل الوصفة دي، فبنجربها قدامكم يعني ونشوف النتيجة سوا. طاسة غير لصقة على النار، بنرشة زيت كده، ولما تسخن خالص بننزل يعني شوية من الخليط كده، نفردهم ونغطي. طبعا النار بتكون متوسطة، ثواني كده ونهديها، نخليها هادية ونغطي. هتاخد معانا دقيقة على كل وش، ما نقلبش الا ما نلاقيها يعني سابت الطاسة خالص. كده ممكن نقلبها، الوش ده برضو ياخد دقيقة كمان كده. شايفين النار هادية معانا، هتاخد كمان دقيقة على الوش ده. وكده الكريباية جاهزة معانا. وتكملي بقى لو انت عايزة تعملي كله كريب. انا هعمل كمان واحدة بس عشان نجرب المافنز. في قوالب الكب كيك او قوالب المافنز هندهنها بالزيت، ونرش زيت ونحط مقدار من الخليط. هندخلها فرن سخن من 180 ل 200 درجة لحد ما تستوي. اخدت حوالي 25 دقيقة تقريبا يعني. لما نلاقي كده الخلة طلعت نظيفة يبقى كده استوت. نسيبها تبرد شوية، طلعها. ده المافنز بتاعنا جاهز، نجربه مع بعض كده، ندوقه ونشوف واقول لكم رأيي. طعمه جميل ومقبول، ومفيش فيه طعم اللوبيا خالص، مش هتحسيها كأن يعني مش هتقلي هيدوقه مش هيعرف ان ده معمول من اللوبيا. هندوق الكريب كمان، طعمه حلو مقبول، وتقدري تحشي اي حاجة. اتمنى الوصفة تعجبكم، نتقابل في فيديو جديد ان شاء الله. اللقاء.